تستضيف مدرسة راس بيروت International School أنشطة Robo Camp 22. بهالفيديو رح نفرجيكم مرافق المدرسة وين رح يكونوا المشتركين معنا عم يتعلموا ويلعبوا ويستفيدوا، والأهم من هيك ينبسطوا ببيئة سليمة. الفرصة على أولادكم ليكونوا روبوتية المستقبل.